نعم. ارغي يا عم الأمور. تصدق انت فقعتها لي. امال امك انت. قول لي شعورك النهارده لما عرفت النادي الاهلي هيلعب في كاس العالم للانديه. بص، يعني لو النادي الاهلي بيصلي للحظ مش هيبقى كده. يعني احنا لما نصعد كاس عالم للانديه، اول كاس عالم يتعمل واحنا ناخد بطوله، واخدين بطوله افريقيا عشان نصعد، تتلغي. قلبك هيقف. انت لعبت كم مره كاس عالم للانديه؟ لا الزمالك لعب كم مره يا مين؟ ولا مره. مين؟ الزمالك ما لعبش خالص. لا الزمالك وصل 2002 بس اتلغى. ان كلامك جارح يا طنط. استنى، انت رايح فين؟ انت مش فاهم. اول ما اتعمل لما خدنا كانونيا ويندي. الله وكيل، احنا عايشين مع بهايم. انت كده بسبب اسبانيا اتلغى، فاهمني؟ انت بقى النهارده انا مش عارف اقول ايه يعني. يعني بص، والله ده حاجه غريبه. استرها معانا يا رب. يعني لو انتوا بتصلوا يا ابني في فين مش هيبقى كده والله العظيم. وبعدين ايه؟ شوف مين كان بيحارب عشان ياخد البطوله، ولو كان خد البطوله احنا واجهه مشرفه لمصر يا بشير. تقريبا ايه يا حبيبي؟ النادي الاهلي واجهه مشرفه لمصر. لا واجهه مشرفه للنادي. والله مشرفه للنادي. لا لمصر. طب انت ليه مش فرحان ان النادي المصري هيشارك في البطوله ويمثل مصر؟ اقول هو انت ليه الزمالك ما يشاركش؟ هو ليه النادي الاهلي؟ بس هي ايه؟ هو هيصف في الكلام ولا ايه؟ مش هيصف في الكلام هي. عشان النادي الاهلي وصل لا ما كانش بطوله. ما بص تاني دي عارف لو مصر نظمت البطوله كان ممكن الزمالك يشارك. عارف لو الزمالك وصل للنهائي. طب اقول لك حاجه، كان ممكن الزمالك طب خد دي بقى يا ريس، خد دي مني. طيب نعم. ارغي يا عم الأمور. يعني حته يعني طبعا يعني دي مش بتاعت حد ان ده يحصل، لكن يعني لو قعدت تركز فيها شويه، هم بيرضوا النادي الاهلي عشان الكلام الكتير بتاع الماتش المغرب، اللي ماتش واحد بتاع الوداد اللي اتلعب هناك، وكان النادي الاهلي معترض والمشاكل اللي حصلت. يا سلام، سلم على مخك البلالان يا بحر العلم يا ترعه المفهوميه يا فيلسوف الحمير. ده المغرب اللي طلبت. طلبت ايه؟ طلبت صرفت الكاس العالم المغرب اللي للانديه. طلبت تنظيم البطوله. انا ايه اللي جاب ايه ما اللي جاب هي اللي بتصرف يا كابتن انا بقول دلوقتي ان النادي الاهلي اختياره في حاجه زي كده في التوقيت ده. يا كابتن مش اختياره، دي لائحه. افهمك بس. انت ايه؟ جاموسه رابطينها في ساقيه عمال تلف وتدور. صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. البطوله كانت هتتعمل في الامارات. بالظبط. لو كانت اتعملت في الامارات النادي الاهلي ما كانش هيشارك بالظبط. النادي الاهلي. انا بقول كان الوداد. اسمعني بقى. اما اتعملت في المغرب، مين النادي اللي بيلعب بيمثل المغرب؟ الوداد. البطوله هناك خلاص. فكده يبقى حقه يشارك. يبقى كده في لائحه بتقول ما ينفعش ناديين من نفس الدوله يشاركوا. تمام. لان في دوله المستضيفه. انت معايا ولا جايب النهارده؟ طب ما بص بقى، انت طب معاك كويس اللي يجيب النادي المصري. والله العظيم ما قلت حاجه، اقسم بالله، بس شفت لفت وجت عندي انا برضه اهو. اللي انا بقول لك ايه، ان هو برضه النادي الاهلي يعني كان له شويه حاجات يعني المفروض يعني بيصالحوه من الاخر يعني. لا واضح انك فاهم. هم جم عليه. يا كابتن يصالحوا ايه؟ دي ماده في القانون مش اللائحه. يا مهيب في ماده في اللائحه ان الوصيف هو اللي يشارك. وصلت. وهو ده اللي تستاهل ويا كلب يا ابن الكلب. هات الجزمه.